السلام عليكم ورحمة الله. اليوم غنهضرو على لا ريغولاسيون و لوتوماتيك اون جينيرال. غنبداو بالتيرمينولوجي، يعني شي مصطلحات كاينين في هاد الدومين هذا. كنقولو ان سيستيم est un ensemble d'éléments interagissant entre eux selon un certain nombre de principes ou de règles. يعني ان سيستيم هو واحد لونسومبل ديال لي زيليمون اللي كيداخلوا ما بيناتهم وكيكونوا خاضعين لواحد العدد ديال لي ريغل ولي برانسيب والمبادئ. السيستيم ديالنا حنا ديال الكود ديالنا il a relation qui existe entre deux ensembles de signaux, les entrées et les sorties. السيستيم ديالنا حنا في لا ريغولاسيون مثلا ولا في الانسترومونطاسيون جينيرال كيكون عندنا واحد السيستيم اللي كيليي يعني لي زونطري مع السورتي. لي زونطري يعني السينيال اللي كيجي من لونطري وكومباري مع السينيال اللي كيجي من لا سورتي. Donc, signaux d'entrée représentent les variables qui affectent le système. Il s'agit souvent du signal de référence, consigne. Maintenant, le consigne, généralement, il y a un signal d'entrée. Le consigne ديالنا شنو هي ديك المعطيات اللي كندخلو حنا لواحد السيستيم وكنتوقعوا واحد النتيجة. هذيك النتيجة اللي هي لا سورتي ديالنا représente les variables sur lesquelles le système agit. Ce sont les variables dites affectées par le système. يعني النتائج ديالنا يعني la résultat. Variables mesurées. Il s'agit des variables mesurées généralement à l'aide des capteurs. Variables mesurées في هاد النتيجة هادي يقدر نديرو واحد الكابتور ولا واحد ديتيكتور ولا واحد السونسور كيكابتي لينا ليماج ديال هداك السينيال دو سورتي هو لا ميزوري فاريابل ميزوري. وكاين signaux de rétroaction. Il s'agit des variables mesurées utilisées par la commande. Deuxième. Souvent, nous considérons durant nos cours seulement les systèmes monovariables. Système monovariable, une entrée, une sortie, une rétroaction. La rétroaction, il y a le feedback, ou là, il y a le signal qui يرجع لنا وكيمشي لنا الكونسيgne. Comme quoi كيعطينا واحد l'image, là le résultat اللي كان لنا. Donc, pour contrôler un système, on a un recours à la commande. كاين واحد الحاجة في السيستم ديالنا سميتها الكونترولور. Il s'agit de l'entité qui effectue les calculs. هادشي دابا في الداخل ديال السيستم واحد l'entité qui effectue les calculs يعني كتكالكولي وكدير الحسابات ديالها exécute les différents algorithmes. تقدر دير واحد l'algorithme هو l'ensemble des règles ou des petits programmes pour placer mise en place pour commander un système d'intérêt. يعني كدير واحد كتبع واحد البروغرام صغير لداخل ديال السيستم باش كتخرج لنا واحد الريزولطا. يعني كتأثر عليها l'entrée وكتخرج لنا الريزولطا في السورتي. Signal de commande, il s'agit du signal émis par le contrôleur. Signal de commande هو هذاك السينيال اللي كيخرج من هذا الكونترولور. يعني عندنا الكونسيني كتدخل كتمشي للكونترولور. من الكونترولور شنو كيخرج منها؟ كتخرج منها السينيال دو كوموند. هذاك السينيال دو كوموند فين كيمشي يا سوا لا سورتي وكيشد واحد الكابتور كيعاود يرجعو لينا كيدخلو كوم كونسيني تحت. سي بون فوالا. دابا هنا هاد لا ريبريزونطاسيون هادي كتبين لينا بشكل واضح شنو هو السيستيم، شنو هو السينيال دونطري وشنو هو السينيال دو سورتي. دابا شوفوا في الاول لا فلاش الاولاني كاين اونطري دو ريفيرونس. هاد لونطري دو ريفيرونس هادي شنو فيها؟ اونطري دو ريفيرونس الا لاحظتوا راه كاين ان بلس هنا وكاين ان موان هنا. هادشي غنهضروا عليه من بعد.
هنا كتكون عندنا كندخلو واحد السينيال، واحد لا كونسيني، كتكون اون ايغور، كتدخل الكونترولور. هاد الكونترولور هادي كتعطينا واحد السينيال دو كوموند اللي كيدخل البروسيدي. هاد البروسيدي هو تقريبا الا بغيتي تقول واحد سيستيم، هذا كامل نقدروا نسميوه ان سيستيم وهذا ان سو سيستيم. يعني هنا كيدار هذا حيتاش منه الريزولتا. هنا البيرتورباسيون، بيرتورباسيون يعني لي سينيال بارازيت، وهذه لا سورتي ديالنا. هنا كناخذوا ليماج ديال هاد لا سورتي بار كابتور. هاد الكابتور هذا كيرجع لنا الكونسي كيدير اون كوريكسيون. مزيان. هنا دابا الا شفنا في هذا افيك الكابتور هذه كتسمى اون بوكل فيرمي. الا ما كانش هاد الريترو اكسيون غنسميوها بوكل فير. هادشي غنشوفوه ان شاء الله ديتايي من بعد. Donc, la commande en boucle ouverte. Dans ce type de commande, aucune mesure des sorties n'est utilisée par le contrôleur, mais seulement la connaissance du procédé. La consigne, il y en a la consigne, كنعطيوها الكونترولور. وكاين عندنا une variable manipulée. كندخلو البروسيدي، هاد الفاريابل مانيبيولي يعني هو السينيال دو كوموند. هاد مزيان الواحد تكون عنده بزاف ديال الفوكابولير على شنو مثلا نقدروا نسميو هاد السينيال اللي كيخرج من هنا. نقدروا نسميوه فاريابل مانيبيولير، نقدروا نسميوه سينيال دو كوموند، نقدروا نسميوه كوموند، نقدروا نسميوه اي حاجه. البيرتورباسيون نقدروا نسميوها سينيال بارازيت، نقدروا نسميوها غير بارازيت. هنا نقدروا نسميوه بروسيدي، هنا نقدروا نقولوا سيستيم، هنا نقدروا نقولوا يعني بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال الفوكابولير خص الواحد يكون عارفهم باش دغيا يفهم السيستيم ديالو. وعندنا كيما العاده السورتي يعني كونسيني ولا اونطري، كونترولور، بروسيدي، سورتي. دونك ها الكونترولور هادي جينير لو سينيال دو كوموند كيما قلنا سينيال دو كوموند. هاد البروسيدي اون كوني جينيرالمون لي زيكواسيون ماتيماتيك بروبر ا سا ديناميك. هادشي المهم داخل فيه لا ترانسفير لا بلاص وداخل فيه شي المهم معقد شويه باش تكالكولي. كاينين دي زيكواسيون تقدر تكالكولي بهم لي بوكل وهذا ودي كويفيسيون وهذا، ولكن نقدر نطرقوا ليه في دي فيديو افونسي ان شاء الله. دونك لا كوموند انتيسيباتيف، هاد لا كوموند انتيسيباتيف داخله في لي استراتيجي دو كوموند، يعني كيفاش كدار لا كوموند semblable à la commande en boucle ouverte. La différence, après que la perturbation sont connues ou mesurées. مزيان. هنا إلا حيدنا هاد لا بارتي اللي فيها الكابتور، هاد الكابتور هذا شنو كيكون عندنا؟ كون عندنا كونسين، كونترولور، بروسيدي و سورتي. وعاد جاية عندنا لا بيرتورباسيون هادي كتسمى بوكل اوفير. ولكن انتيسيباتيف حنا كنكونو عارفين البيرتورباسيون شنو عندنا. يعني مثلا انت عندك واحد الريزو فيه 380 فولت وعندك واحد السينيال مثلا ريزو وحده ديال التليفون. دونك الا افترضنا السيستيم ديالنا هو الريزو ديال التليفون، هاديك لا ليني ديال الضو اللي دايزه تما حدا هداك الريزو كدير اون بيرتورباسيون على السينيال ديال التليفون. سي بون. هاديك لا بيرتورباسيون سوبوزون حنا عارفينها، يعني كنديرو ان كابتور تما بخي ديال السينيال ديالنا حداه وكيكالكولي لو شون الكتروستاتيك ولا الشون مانيتيك اللي كاين تما كريي بار لو فلو ديال الالكتريسيتي. هذاك لو فلو كالكولي كيدخل من واحد لا كابتور كيجي لا ميزور دو بيرتورباسيون كيدخل لنا الكونترولور كتاخدو بعين الاعتبار عاد كتعطينا السينيال دو كوموند د لا سورتي. سكي في يعني سوا كانوا لي بيرتورباسيون سوا ما كانوش لي بيرتورباسيون حنا عارفين شنو واقع. هادي كتسمى انتيسيباتيف، يعني كان انتيسيبيو لي بيرتورباسيون قبل ما يطرو لنا على البروسيدي. سي بون مزيان. كاين عندنا كوموند اون بوكل فيرمي. commande en boucle fermée qui maintenant qui est un fait de rétroaction. Dans ce type de commande, une mesure de la sortie utilisée est comparée avec la consigne par le contrôleur. عندك واحد la consigne وعندك واحد le contrôleur واحد la procédé واحد la sortie وعندك des perturbations. Les perturbations ديما كاينين.
غير بعض المرات كنيجليجيوهم حنا كنسيبوزيو السيستيم ديالنا ايديال. في لا سورتي عندنا ان كابتور كيعطينا ميزور دو لا سورتي، كيمشي للكونسين ديالنا باش كيدير اون كوريكسيون ديال لا كونسين اللي دخلات. نقدروا كاين بزاف لي زيكزامبل، نقدروا نقولوا ليكزامبل ديال ريغولاتور دو فيتاس شوفور سايق طوموبيل ديالو. Normalement, la direction désirée par le chauffeur. Chauffeur qui guide طوموبيل. الشوفور هو اللي كيعطي السينال دو كوموند وكيأجي على الميكانيزم de direction. Le mécanisme de direction automobile هما إلا بغيتي تقول هما البروسيدي ديالنا. هنا في السورتي كتعطيك لا ديريكسيون دو لا فواتور، السورتي ديالها. وهنا لا ميزور اللي عندنا الكاب هنا هو لا ميزور فيزيوال، يعني هو كيفاش كيشوف كيدير واحد لي في دو ريتروأكسيون كيرجعوا لا ديريكسيون اسيستي باش كيقاد لهذا وكتمشى الطوموبيل في لا ديريكسيون اللي بغا هو. دونك هنا كاين ان سيستيم دو تيليكومونيكاسيون حتى هو ما نحتاجوش ندخلوه في هذا السيستيم هذا. كاين واحد ليكزامبل اخر سيستيم انفورماتيك. هذا السيستيم qui contrôle le positionnement du tête du lecteur du disque dur. Donc on a la position désirée de la tête de lecture, on a un contrôleur, ou on a un actuateur ou la moteur à bras de lecteur. ou on a la position de la tête de lecteur. On a le disque dur fait le déplacement ديال هذا البرا هذا الصغير كيعطيك كيعطيك لي زانفورماسيون اللي كاينين في الديسك دور. سكي في هاد لو ديبلاسمون هذا كيتعطى بواحد لا ميزور يعني ديال مثلا لا سوري ولا بالكلافيي. دونك اون فوا انت كدير ان ابوي كديسيدي لواحد لا بوزيسيون ديزيري، كيمشي ديك لا تيت كيقلب على ديك البلاصه اللي بغا يمشي ليها، كيكون ان كونترولور تما مورا لاكتواتور و لا بوزيسيون، و الكابتور كيقول لك اون فوا ديباسيتي لا بوزيسيون كيرجعك كيدير ان موان هنا. دونك هنا بلوس ان موان هادشي ديجا معروف في لا كونسين، باقي نطرقوا ليه ان شاء الله. دونك comparaison des boucles ouvertes et boucles fermées. Comparativement à la commande en boucle ouverte, la commande en boucle fermée atténue l'effet des perturbations. Et la boucle fermée, زايد على la boucle ouverte, l'atténuation des effets de perturbation. يعني كتنقص les perturbations ou la signal parasite. Il diminue la sensibilité aux variations du paramètre de procédé. يعني كتنقص من la variation ou le changement de les paramètres de procédé. Il permet la stabilité des procédés instables. Il a عندك واحد البروسيدي ولا واحد السيستيم انستابل كيفاري بزاف كتحاول تستابيليزيه. Il permet de minimiser l'écart des sorties et les consignes. يعني كتنقص لينا من ليغور ولا ليكار ما بين الكونسيني والسينيال دو سورتي. مزيان. Question. Existe-t-il un moyen de supprimer l'erreur en régime permanent? Le régime permanent هو واحد لا بوكل اللي خدامه en permanence. واش كاين واحد الموين باش نحيدو هذيك l'erreur? La réponse c'est oui, comme nous le verrons plus tard. Donc, instinctivement, quel système utiliser pour réguler le taux de glucose dans le sang d'un patient? يعني عندنا واحد السيد مثلا مريض بالسكر، يعني اون فوا كيرتفع الجلوكوز خص انجيكتيو ليه لانسولين. مزيان. دونك السيستيم الاولاني عندنا واحد الاورديناتور هو اللي مكلف وعندنا اون بومب ومبروشين هاد السيد مثلا اللي مريض. اون فوا كيحس بديك لانسولين ديالو كيانجيكتي ليه.
دونك السيستيم لوبسيون الاول السيستيم الاولاني شنو عندنا واحد البومب والموتور ولافان ديالو والفالف. émet l'ordinateur émet un signal de référence préprogrammé voltage du moteur. une fois l'ordinateur كيحس باللي كاين ان مونك كيعطي واحد الفولتاج للموتور ولا بومب وهذا وكيعطي الديبي د الانسولين للباسيون يعني السيد اللي مريض. لوبسيون الثاني طو دو غلوكوز ديزيري كندخلو طو ديال الغلوكوز اللي بغينا مثلا كيوصل 2 كي ان كونترولور. هاد الكونترولور كتكالكولي ليغور ديالنا السينيال دو كوموند كيخرج من هاد الكونترولور هادي كيمشي للموتور والبومب ولا فالف منو لوكور ايما عاد كنجيو لو طو دو غلوكوز اكتويال كيكالكولي لو طو دو غلوكوز اكتويال في الدم عاود كيرجع لينا الكابتور هنا كيمشي لا كونسين كيكومباري لو طو اللي دخلنا مع لو طو اللي خرج لينا كيحاول ينقص من ليغور وكيدخل. نورمالمون لوبسيون الثانية هي اللي يعني اللي مزيانة ياخدها لا باسيون حيتاش هي اللي غتعطينا اون بريسيزيون وغتانولينا ليغور وغتعاوننا نقصو من ليغور باش يتانوليها نقصو منها بزاف وباش المريض ما يحسش بلي يعني ما اغرافاش لا سيتوياسيون ديالو. فوالا كاينه واحد لابارتي الثانيه يعني نديرو بتي رابيل على يعني معطيات اخرى دي termes اخرين. un système il s'agit de la relation qui agit entre ensemble de signaux les entrées et les sorties. هذا معروف ديجا قلنا سيستيم ملتي فاريابل هذا ما قلناش. سيستيم ملتي فاريابل هو واحد سيستيم عنده بليزيور اونتري اي بليزيور سورتي بزاف ديال لي زونتري وبزاف ديال لي سورتي ماشي بالضرورة يكونوا دو هنايا ولا ثلاثة وهنا دو ولا ثلاثة يعني يقدر يكون عندنا خمسة د لي سورتي وهنا دو زونتري خمسة د لي زونتري وهنا دو سورتي ولا يقدر تكون عندنا 7 ديال لي زونتري و 12 سورتي. دونك بو امبورط درنا اعتبار كاين 3 هنا 3 هنا. كاين واحد سيستيم سكالير سيستيم n'ayant qu'une seule entrée et une seule sortie. سيستيم سكالير هو سيستيم عنده واحد لونطري وواحد لا سورتي سيستيم زوين ومزيان. وكاين سيستيم ستاسيونير. un système stationnaire c'est un système dont la réponse est indépendante du moment de l'excitation. هاد السيستيم ستاسيونير كاين ان ديكالاج دو طون يعني مثلا فاش كتجيك لونطري مثلا في 3 و 5 دقائق لا سورتي ديالو كتكون في 3 مثلا و 10 دقائق مثلا supposons que حيتاش عندنا واحد ديكالاج دو تي بلس تي. si la réponse du système de l'entrée U de t et y de t alors la réponse du système de l'entrée ut plus t et y de t plus t. On appelle aussi ces systèmes les systèmes invariants. C'est bon. Système non stationnaire ou un système dont la réponse est dépendante du moment de l'excitation. هذا باين système la réponse ديالو كتكون dépendante ما حتى شي علاقة بالمومون de l'excitation. وكاين واحد système continu ou un système pour lequel les signaux ou les variables peuvent être représentés par une fonction continue dans le temps. Deuxième. Aucun système discret, système pour lequel les signaux ou les variables sont représentables par un ensemble de valeurs disponibles aux instants kt ou t et la période d'échantillonnage est k une valeur entière. L'échantillonnage ou les systèmes discrets ou les régimes linéaires ou داكشي غنشوفوه من بعد ان شاء الله. شكرا بزاف. merci pour votre attention ومرحبا بالتساؤلات ديالكم والسلام عليكم ورحمة الله.